السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، غادي ندخلوا الموضوع يعني بلا ما نطول. المهم شفنا واحد الفيديو اللي هو ديال واحد السيدة اللي رائجة هاد الايام، واحد السيدة اللي كتطاول على الملك وكتضرب في القضاء المغربي وكتقول كل شيء رشيوي. هاد السيدة صراحة الله يعني طغات بزاف. انا شفت دابا هاد الفيديوهات ديالها، يعني اكثر من عام وهي شاده في بوكريشه. صراحة عيقات بزاف يعني على شخص واحد، نهار كامل وهي يعني ما خلات اسره مغربيه، يعني من الصغير ديالها حتى الكبير ما خلاتش فيهم. وكتقول لك اليوتيوب، انا عامله اليوتيوب غير فوق الشبعه. لا انت اختي نهار كامل وانت شاده الكاميرا والكذوب والمغالطات وواش نقول لك، العناوين الكاذبه. فينا هو فوق الشبعه؟ فوق الشبعه هي انك تحطي شي حاجه اللي هي كاينه. وزادت يعني كيف ما عملت في القضية ديال اكرام، كانت طلعات وقالت بزاف الحوايج وفي الاخير طلع كلشي كذوب، كلشي غلط وكلشي كذوب في كذوب. وما كفاهاش هادشي وزادت مازال كتقول يعني على زنا المحارم، كتقول انا شفت بعيني. الله اعلم شنو شافت بعينها، واش هاد السيدة كانت عايشه معاهم، واش هاد السيدة من العائلة ديالهم، واش هاد السيدة جارتهم، الله اعلم. حتى الطرف الاخر كان كيقول لنا راه غادي نحط لكم الدليل، يعني نهار على نهار، نهار على نهار، ما كاينه لا ادلة لا والو، ما حطت لينا حتى شي حاجة. المهم كانت كتخرج كتقول اليوم عندي الدليل وغنحطو عندي هذا، وما كاين حتى شي حاجة. وهاد السيدة هادي المهم خاص كيف ما تنقولوا خاص غير اللي يجبدها، ماشي اللي كاين اللي ما جبدهاش وجبداتو. هاد السيدة ما فهمتش، نهار كامل اختي وانتي شاده في الناس النميمة وتاكلي فيهم اللحم ديالهم، ما عرفتش، الله يهديك. وزادت من هادشي كامل كتضرب في القضاء، يعني عين بين عين بين، يعني هكاك. يلا فينكم اصحاب الحسنات اللي وصلتوا المقطع ديال بوكريشه؟ يلا وصلوا المقطع ديال هاد السيدة، حتى هي خلاها تاخذ الحق ديالها وحتى هي تاخذ الجزاء ديالها، لان حتى هي خاصها تعاقب على الضرب في القضاء. وهذا الشيء هذا ما فيهش الضحك وما فيهش اللعب، ماشي كل واحد داكشي اللي قال له راسو غادي ينوض، يعني راه تولي فوضى وتولي السيبه صافي. الصراحة نتمنوا الفيديو ديالها يوصل للنيابه العامة ويوصل الخبز للفران كيف ما تيقولوا العصابة. حتى هي خاصها تحاسب وحتى هي خاصها تاخذ الجزاء ديالها. ولينا كنشوفوا يعني حتى الملك ديالنا الله ينصرو والله يطول في عمره، والامن كيتهان مباشرة يعني. وكنطالبوا من السلطات المغربية بمحاسبه ومحاكمه هاد السيدة التي تضرب في المؤسسات والقضاء المغربي وتتهمهم بالرشوة امام العالم، امام العالم. نحن مغاربة وسواسيه والقضاء على كل شيء. هادشي اللي كنقولوا. بسلامه عليكم، فيديو مقبل، وما تنسوناش من الاشتراك ديالكم والتعاليق.